تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نفرجيكم كيف تسووا العسل، قصدي القشطة. طبعا العسل من ربنا، القشطة من ربنا طبعا، بس بدنا نسوي لكم اليوم قشطة احنا بنسميها شاتا بالشركسي وقشطة بالعربي. طبعا في كلمات تانية، اذا بتعرفوا شو بتسموها انتوا احكوا لنا اياها بالكومنتس اذا عندكم اسماء تانية غير هالاسماء هاي. يعني هلا احكي لكم قصتها. بس انا وانا صغير ما عمري حبيت اكل القشطة، ما تسألوني ليش، بس هلا صارت جزء من كل وجبة عندي، ما ببالغ معكم. بس قبل ما نبلش رجعنا على البيت برمضان ولقينا هذا المسجد نستعمله احنا بالتصوير. لقينا في شباب وبنات وقفوا، نزلوا من السيارات ونزلوا يصلوا بهالجامع. بنات اخو مرتي حطوا لنا اياهم، وشوفوا كيف الامام اكبر واحد موجود قال بإم فيهم، حطوا لنا اياهم بالجامع. يعني حششنا على الموضوع. بعد اذا بتلاحظوا بعض المصلين، مع انه احنا بنقاطع ديزني لاسباب كثيره، بس هاي ايرون مان وبعض السوبر هيروز اللي موجودين برضو قاعدين بيصلوا، اسلموا يا شباب والحمد لله كلهم صاروا ريفيرتس، رجعوا للاسلام. ما شاء الله والحمد لله على هالموضوع. المهم حششنا كثير وشفنا هذا المنظر كثير مرات. رحنا على المالديف، هيك بوقفوا السيارة بالشارع وبنزلوا بيصلوا فيها بالطوالي وقت الصلاة. فإذا يعني شفتوا هيك شغلات ما يخف عقلكم. احنا هذا مش توي ستوري، وقف هذا الوقت ودخلوهم لحالهم. المهم بدنا نبلش اول اشي بكريمة طبخ قابلة للخفق. هاي احنا عم نستعمل كريمة لانه واحد، آه، طبعا بتلاحظوا انه مع انه ultra pasteurized، بس هون ما عنا آه، عادية، كريمة عادية. يعني هاي الكريمة الموجودة ممكن نستعمل حليب، بس الحليب راح يطول أكتر ودائما راح يكون في سائل تحت، مش ما عم بيصير من القشطة هاي. الكريمة لأنها دسمة كلياتها راح تتحول لقشطة، وهذا أحلى إشي في الموضوع. راح نسخنها أول إشي على درجة حرارة متوسطة والتحريك المستمر. ليش؟ عشان ما بدنا نحرق، بدناش إياها تحرق، مش تتركوها حتنحرق من تحت. بدك تضلك شوي شوي تحرك، بدك تطول بالك، تطولي بالك، وتضلك تشتغل عليها. فزي ما حكيت، إذا عندكم حليب استعملوا حليب كامل الدسم مش مبستر، مشان يزبط هذا. إذا ما عندكم أو إذا موجود بس في كريمة، الكريمة اسهل، رح تعمل لكم كميه كتير اكبر. الحليب بعطيك كميه كتير صغيره نسبيا لحجم الحليب اللي رح تستعمله. وفي بعض من المشاهدين تبعونا بيسالونا شو هاي الكريمه بتستعملوها انتو وكريمه الطبخ. الكريمه عباره عن، يعني اذا بتطلع عليها زي كأنه زبده وحليب ممزوجين ببعض بشكل متكاثف وممتاز. اذا بتحبوا نفرجيكم كيف تسووا كريمه احكوا لنا، اذا بتحبوا تتعلموا اكثر احكوا لنا، احنا اي شيء بدكم اياه حطوه بالكومنتس وبنجاوبكم ان شاء الله. وعم بتلاحظوا هون اللي عم نحاول نسويه انه احنا نطلع المية من هالموضوع، نبخره ونسويه لسه اكثف واكثف واكثف قد ما بنقدر. فبنخليه لحتى يبلش بده يغلي وبعدين بنخفف النار. بس هلا اول اشي لساتنا عم نحرك، لساتنا عم نكون يعني الحركة شوي شوي، النار مش عالية، ما في اشي عم بنحرق. دير بالكو ينحرق، اذا بنحرق راح يتغير طعمه، ما راح يعجب حدا. ما تفضحونا مع الضيوف، مع الحبايب، مع العيلة، خليكم بروفيشنال محترفين هالموضوع. وهلا هون عم بتشوفوا لساتنا عم نحرك. هلا رح تخيل انه انت وانت عم تتحرك في الكثافة عم تتغير والقوام عم بتغير. واذا كنت عم بتحرك هلا بتشوف كيف رح نغير من هاي الآلة اللي عم نستعملها والأداة لإشي أقرب للمعلقة. أنا ما بعرف شو أسميهم هدول، كل واحد له اسم، مرتي عندها 20,000 نوع. أم، بس بدنا نوطي الحرارة لأوطى درجة ونضلنا نحرك، ما تزهقوا من التحريك. يعني مرتي هون خلصت البقرة وخلصت آل عمران، فمش بس القشطة ممتازة وصحية ومعمولة بالبيت، بس مقروء عليها ويعني اشي بلاوي. هاي شوف هون كيف حولت ل مش الأداة هذا الخفق، لهاي زي المعلقة، ما بعرف شو بسموها بالعربي. شو بسموها بالعربي؟ شو تسموها انتو هاي؟ معلقة مسطحة؟ والله ما بعرفش. بتضلك تحرك برضه. هلا نار هادية جدا، بتضلك تحرك، راح يضلوا يتغير القوام تبعه. مع انها هادية النار بلش لساته بتقدر تشوف شوية عم بغلي، بدناش اياه
يعني بدك تحطوا أخف ما يمكن. إذا اضطريتوا تستعملوا هدول التنكات اللي بحطوها تحت الطناجر أمهاتنا وبتكون محروقة ملتع عن سنسفيلها، استعملوه ما في إشكالية. هاي بنحط لكم صورة واحدة منهم إذا بدكم. بضلكوا تحركوا، راح تلاحظوا كيف السطح كل شوي إذا بتتركه كأنه عم بتشكل شوية هيك قشطة على بعضها، لأنه بطل سائل 100% زي قبل، زي لما كان الكريمة. شوفوا كيف صار، هاي عم تتشكل على الجوانب. طبعا اللحم عم بيطلع لفوق، بعدين برد بنزل هيك. ضل الحركة هنا مع الحرارة. يعني ضروري نعمل لكم هذا درس شو اسمه بالعلوم. فهلا كثافتها رح تضلها تزيد لانه كل السوائل عم تطلع والقشطة رح تطلع على السطح. ولونها شايفين كيف بتلزق شوي بالمعلقة؟ لونها رح يضرب شوي على صفار كأنه بين الزبدة والحليب لونها، والكثافة تاعتها برضو زادت. هلا بنمسك كل اشي سويناه وشايفين هيك في شوية كأنه قطع عم بنزل. ما تخافوا مو مشكلة، بدنا هذا الحكي احنا. راح ننزلها بوعاء هون ازاز، ودائما بفضل تستعملوا ازاز احسن من البلاستيك صحيا. نستنى عليها شوي، بعدين تقدر تحطها انت بالبراد لتاني يوم. هاي تاني يوم طلعناها. انا زي ما قلت لكم اهلي كانوا يحبوا القشطة، خالاتي، ستي، الكل كان ياكل قشطة. وانا اقول يعني اكلتها مرة وقلت يعني بالمرة مش عاجبتني هاي. هلا طبعا ما مش بتذكر كيف طعمها، وتغير طعم امي اكيد وانا صغير. بس هديك اليوم سوتها هاي مرتي، بتقول لي شو رايك تدوق؟ قلت لها انا ما بحب القشطة. قالت لي دوق دوق شوي انت بس. قلت لها طيب هالمرة بمشي لك اياها. فراحت طلعت لي هاي القطعة. طبعا ما اكلتها كلها، يعني بلاش نكذب على بعض، اكلت جزء منها لانه هاي اذا باكلها يمكن بدي اروح على الجيم اسبوعين. وبتختلف عن القشطة الثانية. شوفوا القشطة كلياتها قشطة مش بس السطح. بتطلع لكم كمية كتير كتيرة. إذا حبيتوا الكثافة تزيد زيد، خليكم على النار أكتر شوية لحتى يطلع معك كثافة. ممكن تصير زي كأنها زبدة، يعني شبه زبدة. بتتقدم بالحلويات، بتحطها مع عسل. هي هون في عسل مع الشمع. تطلي كتير زاكي، إشي خرافي. حطيت للصغار وحطيت للعيلة كمية صغيرة منها، صاروا ياكلوا أصابعهم من وراها. ديري بالكم راح تنصحكم إذا بتاكلوا كتير. فشوي شوي عليها، بس ممتازة برمضان بعد الأكل هيك تاكل لك قطعة صغيرة. ادعوا لنا وصحتين يا شباب.